شكرا. اذا اليوم كما كتشوفوا كانت عندنا الجلسة الثانية من الدورة ديال فبراير اللي ضمنت واحد العدد ديال النقاط مهمه، اذكر منها البرمجة ديال الفائض. وباش نخبركم على انه الفائض اللي حصلت عليه الجماعة ديال الخميسات هو 280 مليون ديال السنتيم، وخصصناها فيما يخص البرمجه، خصنا منها 2 ديال المليون ديال الدرهم التزام ديال الجماعة اتجاه برنامج ديال اعاده الهيكله. اذا بالنسبة لنا اليوم كنكونوا وفينا بالتزامات كاملة وكملنا كاع الغلاف المالي اللي كان مخصص للجماعة اللي هو 600 مليون سنتيم، اليوم كنعطيو 200 مليون. كذلك خصنا واحد 33 مليون لاقتناء واحد البقعة بالنسبة للاحداث واحد المركز ديال الاطفال التوحديين. هذه المناسبة هذه اللي كنهضروا فيها، حنا كنهنيو راسنا لان كانت الجرعة الاخوان اصحاب اعضاء المجلس على اننا قررنا ان شاء الله باش نقتنيوها، وخصنا لها هذا الغلاف المالي باش نقتنيوها ويدار عليها هذا المركز، وما نفوتوش الفرصة على الجماعة ديال الخميسات وعلى مدينة الخميسات باش ما كيكونش. لان كان اقتراح باش ان يتم تحويل هذا المركز من جماعة الخميسات الى جماعة ايت اوريب، فين حدا مدرسه بن بيطر، في ذاك المركز اللي هو ديال المراة في وضعية صعبة. اذا الحمد لله كنهنيو راسنا. بالنسبة للنقطة الثانية اللي مهمة اليوم، وهي اتفاقية شراكة مع وزارة الثقافة والاتصال حول اعاده بناء المعهد الموسيقي للخميسات، واللي كيتوجد في واحد الحالة كارثيه، واللي كنا رافعنا عليه تما مع الوزراء، المكتب واعضاء. وكانت المبادرة من الاخت ربيعة بوجا كونها انها برلمانيه، وكانت هي اللي لقاء مع السي وزير الاتصال والثقافه، وكان مشكور لان استجبنا بصفة فورية على هذا المشروع، لان الاهمية ديال الثقافة وديال الموسيقى هنا في المجال ديال التنمية ديال الخميسات. وراه خصنا دعم يخص لنا الوزراء هو 290 مليون، والجماعة دارت واحد 72 مليون. اذا غتكون ان شاء الله الغلاف المالي 360، ويعاد ان شاء الله البناء. كلنا عندنا الغيرة على هذه المدينة هذه، وراه ما يمكنش اننا غنفرطوا بديك المعلمه، ولكن كنا درنا حل واقعي. اشنو هو الحل الواقعي؟ هو اننا غنصلحوا هذاك المسبح باش ما تبقاش الناس يغرقوا في واد بات ويغرقوا في ديت رومي ويغرقوا في اماكن اخرى. غنصلحوا كبير هذاك سميتو، غنديروا ليه المرفق ديالو ديال القهوة وكاع المرافق اللي دايرة به نصلحوها، ولكن غنحتفظوا بهذاك المسبح الاولمبي حتى يجيب الله تيسير، لان درناه من بين المشاريع اللي اقترحناها على الجهه، ونهار يجيو عندنا نحلوه. اذا فاش جينا كنقولوا اشنو غنديروا بداك المسبح الاولمبي، لقينا بنا غيشكل خطورة على دوك الناس اللي غيبقاو يجيو يعوموا، دوك الدراري، كتعرف الدراري كيجيو ينقزوا، يطيح لنا شي واحد غنوليو عاوتاني فتحنا المسبح. ولكن بداو الناس كيموتوا ولا كيطيحوا ولا كيتهرسوا. كنا كنقولوا واش نقصوا منه، واش نديروا؟ طرحنا واحد الفكره، واحد نائب رئيس، انا والله الفكرة ديالي انا ماشي ديالي، وانا كنشكرو هذاك السيد اللي طرح الفكره، هو نائب الرئيس، قال لك اودي علاش ما نديروش واحد القضية نعمروه بالتراب بهذا الردم وهذا، وفي الاخر الفوق غندير واحد la terre végétale ان غندوزو فيه الورد والشجر والنخيل وكل شيء، وغيولي اللي شافو ما غيسحبوا غير jardin. ولكن نهار توفر الاعتمادات كنجيبوا الاليات وداك الشيء، ساهل، يوم ولا 3 ايام غنحيدوا داك التراب وهذا وداك الردم وغنصلحوه. اذا الفكرة اللي كيروجوا على انه راه حنا بغينا نسدوه ولا بغينا نديروا فيه، وانا اللي كيستبلدوا عند عباد الله، واش هاد الناس ما كيفهموش؟ هادو اللي كيقول لك راه بغاو يردوه عمارات ولا، واش عندنا الفوضى في البلاد؟ غير اجيو ديال الجماعه، البلاد ديال ال domaine، التجهيزات ديال الجماعه، غنمشي نديروا فيهم حنا الباطمات ولا نديروا فيها هذا؟ هادشي لا صحة له، والناس كلشي كيعرفوا هادشي داز في المكتب وبالمحاضر، وباننا حنا عطيونا شوية ديال الوقت من هنا للصيف، وغتشوفوا ان شاء الله ذاك المرفق كي غيكون فيه حله جديدة وغيبقاو يستافدوا منه الساكنة ديال الخميسات وخاصة الشباب والاطفال. وتما عاد حكموا علينا. حنا راه ماشي كنهدموا ولا كنردموا، هذيك راه معلمه اللي هي خصنا نحافظوا عليها كما كانت وخاصنا نحسنوا منها. ولكن راه كتعرفوا الامكانيات ديال الجماعه، ها انتم كتشوفوا اليوم فائض ديال 280 مليون، ما اش غدير 280 مليون؟ احنا راه اليوم دوزنا عاوتاني واحد النقطة اللي كتعلق بالقرض، درنا الموافقة المبدئية باش ان شاء الله نصايبوا ان شاء الله الطرقان ونصايبوا الاناره ونصايبوا ذاك الاحياء الناقصة ديال التجهيز. بالنسبة كذلك لبن سينا، راه ماشي هدمنا ذاك السور باش نهدموه، هدمناه لان غنصلحوه وغنديروا تما واحد العدد ديال الاليات بالنسبة للتمارين الرياضية اللي كنكونوا داير شي ديال musculation. donc خدامين، ما نبقاوش نتصنتوا لديك الاصوات اللي هي ضد النجاح، ما بغاوناش ننجحوا. راه كتعرفوا موقفهم قبل ماشي غير دابا، راه من نهار بدينا هما في المعارضه، ما يلاه بدينا هما كيعارضوا، باقي كيعارضوا، كيكذبوا وكيعطيو الناس. اخطاء ومغالطات.